النهارده 17 ابريل 2013. بنصور clip number 3، اغنية Breaking Me Down، دي ثالث single عندي في الالبوم، واغنية فيها surprise اللي هي و which is getting ready. واحنا بنصور في استوديو تاني، بس قررنا هنصور كله هنا، فتعالوا معايا اعرفكم على ال crew. احنا دلوقتي في ال reception ومعانا crew، معانا معتز صديقي اللي هو كتر خيره، هو ظبط لنا الدنيا كلها. ومعانا دينا my friend، ومعانا يوسف ال DOP عشان بعيد تاني، هو المفروض بيحاولوا ي test وا حاجة. فتعالى شوف هنا ورانا معانا كريم المخرج. كريم ازيك؟ دخل بقي، دخلت في بقي انت، ها؟ تعال، طب احكي لنا على التجربة. تجربة سيئة جدا مع عمرو بجد يعني كانت تجربة جميلة مع مثلا عمرو بيجي سيئة جدا. لا طب احكي لنا على التجربة بجد بقى. 24 ساعة 24 ساعة عمرو. احنا بنتكلم panicking احنا panicking. بنتكلم عن التجربة مش على عمرو، التجربة مع عمرو دي تجربة في حياتي. عمرو اصلا، عمرو هو نفسه تجربة اصلا. لا لا بس بجد اليوم جامد، بغض النظر ان احنا المفروض كنا 200 صار من الساعة 10 والساعة 1:30 ما صورناش، بس لا كانت تجربة جميلة جدا. طب كده ايه؟ عمرو is my brother، لازم تقولي ان انا اشيخ نفسي عشان اعمل ايه؟ Oh my God, this is amazing! أول يوم تصوير الغنية اللي كثير اشتغلنا لها أنا وال beautiful singer my friend عمرو البليغي. نحن اليوم أول يوم تصوير video clip، موجودين بالمنيل، باستوديو التصوير من الصبح بلشنا. طبعا الغنية كثير نحن هيك we were teasing you لما عم نقول لكم إنه غنية كثير جديدة، كل الناس قالوا يعني شو كثير جديدة؟ فعلا جديدة بالكلام باللحن. هي غنية بال English، غنية كتبها ولحنها عمرو المليجي، وهو طبعا انتم بتعرفوه كان عنده قبل 2 videos وعنده اغاني كثير حلوة هلا نازله على السوق. You have to really stay tuned. الغنية اسمها Breaking Me Down. يمكن الاسم بخوف، بس هي غنية بتحكي عن الحب. أي علاقة مرات بنكون فيها كتير كتير مغرومين ببعضنا، بوقت من الأوقات it breaks us down. بنكون بتصير علاقة الحب قريبة للإدمان. طبعا عمرو لما يعني اقترح علي الفكرة ما فكرت كثير، قلت له yes I would love to be with you بهيدي الغنية. صرنا أكثر من 6 أشهر عم نحضر لهيدي الغنية، تخيلوا. فاليوم كل التحضيرات تبعول 6 أشهر اليوم عم بشوف النور يعني. الصوت أنا. Please يلا. شغل كاميرتك يا باشا. اتفضل. بعد اذنك كده. ف بعد ما قلت له okay على الغنية رحنا سجلناها بالاستوديو عند شريف الوسامي ومحمد شاعر، قلنا لهم hi. وطبعا في هي style dubstep، so it's amazing، يعني بترقص كل الناس، بتولع السهرة. ان شاء الله يا رب تقضوا معها يعني اوقات حلوة، وخاصة بالصيف 2013. لسه مزيكا. دلوقتي اهم ده. Sacrifice for you. شاعر. معايا شادي صديقي. واليوم مثل ما قلت لكم اول يوم تصوير، المخرج كريم كيمز هو المسؤول عنا كلياتنا، ولكن طبعا انتم بتعرفوا بيوم التصوير هو بيكون مجموعة مجهود كل الاشخاص. قضينا 4 اشهر عم نفتش ونفكر بال look، وارتحنا كثير لما رحنا عند our beautiful friend ملك عزوي، لانه لقيت ال answers تبع ال questions تبعونا. How do you feel about this experience? انا طبعا اتبسطت قوي في ال experience بتاع الفيديو ده، وان انا اشتغل مع رزان ومع عمرو، وكان يعني طبعا كان process طويل وعملنا details كتيرة، وعشان عايزين نطلع كل حاجة perfect وكده، وان شاء الله تطلع perfect. Mister Johnny, the famous Johnny بباتشي الوتشي. Experience حلو كثير، كل staff عنده هيك شجاعة يشتغل. حبينا يعني التصوير اليوم. طب شو ان شاء الله شو بتتوقع لل project؟ طبعا حيكسر الدنيا. رحنا على الميك اب وما فينا ما نحط اللمسات الاخيرة تبع ميشيل مقدسي اللي بحبه كثير، وبوجه تحية كثير كبيرة، وطبعا بوجه تحية كثير كبيرة لكل ال team. صراحة ساعدني كثير جو الغنية وال style الثياب وطريقه الكليب، ساعدتني لاقدر اخذ decision باي look بدي طلع. الكل هيك مجنون، عم نعمل شيء artistic، عم نعمل شيء عادي، ف different look. Breaking me down, breaking me down, you're breaking me down, breaking me down. بالك اللي انا في عدد. مع عمرو I think it's gonna be very special, it's gonna be unique، وفعلا عم نكون عم نغرد بملعب او بفضاء ما بعتقد انه في حدا معنا. Enjoy breaking me down. I'll see you soon. More power, more power. breaking me down. She's breaking me down. عمرو المليجي. رزق.